دير squat، les genoux يضروك، تتريني upper body تنضر من les coudes، les courbatures كاتلينك، وعادك قول الحمد لله، parce que في ال musculation capable يجوك des blessures pire على هادو يخلوك ما تزيدش دور بالصاله تاع sport. الحمد لله، ربي سبحانه عطانا بزاف حلول نلقاهم في الطبيعه، مثل عشبه ال harpagophytum، مثل الكركم وعشبه البوسويلا، اللي معروفين باش ينقصوا من الالتهاب في المفاصل، ينقصوا لك من les douleurs musculaires، وغادي تهنيك تماما من les blessures. المشكل باش توفر كاع هادو بالكميات اللي يحتاجهم ال corps تاعك راح تطلب لك بزاف تاع وقت وتاني بزاف تاع دراهم، mais ما تخافش، كاين الحل اللي يلائم لك كاع هادو وفعال 100%، المكمل الغذائي ارتي جيم. ارتي جيم غادي يسولاجي لك العضلات والمفاصل تاعك في التدريب، غادي يهنيك من les blessures، واذا كنت حابس من les entraînements غادي يخليك تولي في اقرب وقت. طريقه الاستخدام، عندك زوج حبات في النهار، واحدة مع الفطور وواحدة مع العشاء، و bien sûr تلقاه متوفر في جميع الصيدليات، واللي ما لقاهش disponible ينجم يدوموندي ال pharmacien تاعي يجيبه له، ولا يدخل مباشرة في ال site يباسي la commande تاعه ويوصلوه له حتى باب الدار.